هذا راح يكون عيدنا. قريب ان شاء الله، كلش. ان شاء الله يا ربي. سعيدة. ايوه، ايامك. صحة وسلامة على جميع. عليك ان شاء الله. منين طلعت لنا؟ منين جيتنا؟ شلون دخلت؟ صفقوله صفقوله. okay. شلونكم؟ كل عام وانت بخير. من ان شاء الله الصحة والسلامة. صحة وسلامة ان شاء الله، وكل عام وانتم بخير والعراقيين جميعا بخير. ايش تشتغل؟ شنو شغلك؟ اسمك؟ والله اشتغل، انا اسمي حاضر العراقي. اللقب حاضر يعني العراقي؟ اسمي حاضر بس اللقب العراقي. بس حلو اسمك حاضر. ايه شلون انا حاضر في كل الاماكن. شلون هسه حضرت وجيتنا هنا؟ اسمك حاضر انت. تفضل عم يكون موجود بالكادر. زين. اشتغل ب coffee shop والله، هذا بشارع التجاري. لا والله على طلبات المواطنين. على الكاشير. ايه. طلبات المواطنين. okay. إيه. حلوة. صفقوا له مرة ثانية. زين. حلو، هاي عندك جمهور وايد يصوروك. جمهور هذا مو واي، هاي التليفونات كلها مشتغله على لا ما شاء الله. والله الناس كلها تحبني. تحبك. إيه والله، وادعي لهم ان شاء الله بالخير والسعادة ان شاء الله. امين يا رب. ان شاء الله تبقى الابتسامة في وجوه المواطن. امين يا رب. والمواطن اخاف تزعل المواطن اهم بشكل عام. زين. إيه. انا دا اسمع انه صوتك حلو، دا يغششوني من هنا، دا يقولون صوتك حلو. بدك تسمعنا شيء؟ صدق صوتك حلو؟ والله اني في الوقت الحالي يعني صار لي بال6 ساعات مشغول يعني بالشغل وصور الجمهور يعني هواي. جمهور. اقول بعد تليفون. انا ما اقدر امشي وحدي بالشارع. الله عليك. والله ما اقدر. صدق لو شنو؟ اي والله صحيح. زين. فدخت شوية، يعني ما ظل عندي شلون تفكير. دخلت هنا؟ بدك تخلص من ذول الناس ودخلت هنا؟ ايه دخلت هنا، قلت بكت ما الحشد، التحشد الشعبي، المواطنين. هسه الملتم عليك؟ هاي للعالم الملتمة عليها. إيه؟ هسه بلكي تخلص من عندهم. اي هسه يعني شلون راح تطلعون انتم؟ غير تدون طريق تطلعون. زين. احنا نريد نشوف انه صوتك هالقد حلو بحيث هالقد عندك جمهور، نريدك تسمعنا اياه. أنا بس عندي يعني حكي مثلا. اي قول. نكت، غير سوالف اوليه. لا اوليه. هذا الجمهور؟ هذا الجمهور جاني عبن حظي اقشر. okay، انت شو تقولون؟ صوته حلو لو لا؟ سامعين؟ لا سامعيني، احكي يعني حكي. لا يعني صدق صوته حلو لو لا؟ بس مو قناع، مو قناع، يعني مثل على تقولين مثل شكل تمثيل. يلا مثلنا. القاص. اي مثلنا، سوي لنا لغز ومثلنا. امثل واني قابل كنت العب جمباستيك. غير انت تقول اني امثل، مثلنا. اي مو اني الحكي مالي شوية. ايش مدريني؟ يلا شو تسوي؟ نكتة. والحكي مالي اذا يطلع بالتلفزيون ما يواجه. لا اريد نكتة. okay، اريد نكتة من عندك. نكتة. اريد شيء ايه. اي اني شو افكاري سلسلة افكاري تلخبطت. لا لا في الوقت الحالي. راح ترجع لك. لا وين ترجع لي والكتلة الحرارية دزونا اياها من الهند. زين، هسه احنا نريد نغير جو. إيه؟ okay، بمناسبة العيد ونريد نسمع من عندك شيء حلو، ايش راح تسمعنا او ايش راح تسوي لنا؟ الخباز يا اخوي، هاي غير بزمان قبل. كان اني كبرت العائلة ورحمت الشايب الله يرحمه. الله يرحمه. قبل ما الله خذ امانته كان معتز بيه. زين. قبل يجي ولد يعني يعتزون بيه، هلا يفرحون بيه. ف الريوق خباز والغدا خباز والعشاء خباز، 3 وجبات خباز، ويوصي بي دار كبرة العائلة باكر يكبر ويفيدنا، يفيدني واعتزوا بي. هذا ابويا يوصي بهن علي. زين. ويوميا جايبين لي صحن هالخباز 3 وجبات. زين. اخر شيء هو قاعد يمي عنده باكوره. قال يابا باكوره هاي توجع عليها. ها باكوره. ايه. قال يابا سم سم تا تشبع. قلت له يابا الا اني اسمي، هو الشيطان ياكل خباز؟ اني ما اسمي، ما الشيطان ما يروح ياكل بهالمطاعم قوزي تكه كباب، لا ما ياكل الخباز، خباز مو صاير بالديان بالحويان ما يروح ياكله. ويميطني بالخيزرانه بخيط رقبتي انه مفطس. ظليت بالنص ساعة فاقد الوعي. هاي عود انت المدلل. عوداني المدلل كسر رقبتي. صفقوله صفقوله. مو يريدني اسمي، هو الشيطان ما ياكل الخباز الا يستوي يجيبوا لي اياه يلا ياكل. المدلل والكبير مال العائلة وتديرون بالكم. لا والله هو دراني راح انا اصير شيطان.